السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، معكم بخير يا ربي. اول حاجة الناس اللي كيعانيو من القولون العصبي من بومزوي، عندك التقيه، عندك الهضم، عندك عسر الهضم، عندك الغازات، مصارنك كيضروك، منفوخين بالبرد، عندك الم المعدة، عسر الهضم، المعدة ما كتفرش. غادي نعطيك هاد الوصفة اللي فعاله وممتازة من المجربات القويات. اللي كنقول لك القويات اللي كنقول لك هو اللي كاين. بارطاجيو لايكاتكم تعالكم حتى بدي بالفيديو لانك غتحتاجيه، اقسم بالله بانك غتحتاجيه ليه. اول حاجة غادي تجيبي ليا التافغه، وغتجيبي ليا النافع. غادي تنوضي طحني هذيك التافغه، غادي تخلطي نفس المقدار ديال التافغه نفس المقدار ديال النافع، تخلطيهم مزيان. وغادي تولي تاخدي نص معلقه في الصباح، نص معلقه في الظهر، نص معلقه في الليل. ما تنسايش بانه ما تخليش عندك.